Chers économistes, salam alaikum, marhaba bikum encore une fois votre chaîne وفي هذا الابيزود ان شاء الله اللي غادي يكون فيها البروغرام اللي كنت وعدتكم به في البري ابيزود اللي كانت فاتت اللي هو لو شوا اوبتيمال ou encore la combinaison optimale ou bien x étoile y étoile ou d'autres examens غتلقاو x1 étoile et x2 étoile. d'accord. قبل ما نبداو لا سيونس ديالنا للاشاره فقط هاد لاشين ايكولاند غتكون ان شاء الله ما كتغطيش الجهه ديال الرباطه لجمهور الجزائر فقط، وانما غتغطي كاع الجهات المغربيه ان شاء الله، نظرا لبزاف ديال الاعتبارات والظروف ديال لي لوغيا وبين لي زيتيون لي زيتيديونت. غادي بزاف ديال المشاكل عدم الحضور لي سيونس نظرا للنقل هاد الظروف معينه ما يقدرش ليتيديون انه يحضر الدروس ديال الدعم، الاكتظاظ اللي تيكون في المدرجات كما كنعرفوا كما عشنا كاملين. وان شاء الله انا معكم هذا العام لان غنخصص بزاف ديال الوقت ليكم ان شاء الله في هاد لاشين ان شاء الله باش نكونكم تواليديو ان شاء الله هاد لي موديول كاملين ديال لا ليسونس فوندامونطال ومن بينهم لا ميكرو ايكونومي اللي هي شويه ديفيسيل. دونك على بركه الله نبداو لا سيونس ديالنا ان شاء الله وبين ليبيزود ديالنا لو شوا اوبتيمال ou la combinaison optimale اللي هي التوليفه المثلى ou encore x étoile y étoile x1 étoile y1 étoile. واش كاين فرق بيناتهم؟ بتاتا ما كاينش فرق. هذا هو لو كونسيبت ديال لو ليان اللي بغيت نوصل لكم، ما كاينش فرق بيناتهم. تسمع في الاكزامان لو شوا اوبتيمال راه بحال سميتي لا كومبينيزون اوبتيمال بحال سميتي x étoile y étoile ou encore x1 étoile y1 y2 étoile pardon. d'accord, c'est la même chose. وبالنسبه لو شوا اوبتيمال راه هو للاشاره فقط، راه هو داك الاختيار الامثل، ماشي لو ماكسيموم اللي غادي يحقق الكونسوماتور. لا، راه ممكن انه يحقق لو ماكسيموم اي لو ماكسيموم ديال هاد لو شوا اوبتيمال. داكور، هو لو شوا الاختيار الامثل اون فونكسيون ديال الريفوني ديالو. داكور، هذاك هو كيفاش هذاك يعطينا النتيجه كيفاش تعامل لو كونسوماتور مع الريفوني ديالو مع لا كونترانت بودجيتير ديالو اللي كنت شرحت لكم في ليبيزود بريسيدون. داكور، نتمنى ان لو كونسيبت ديال لو شوا اوبتيمال يكون وصلكم. دونك على بركه الله نبداو لا سيونس ديالنا ou bien l'exercice اللي كنت وعدتكم به ليبيزود بريسيدون. داكور، عندنا قلنا تمس égal x est égal à 2y. داكور، il y a un marché فيه واحد لي بري اللي prix x prix de x est égal à 1 par exemple, prix de y est égal à 2. d'accord, هذا هو المارشي بالنسبه لهاد الكونسوماتور. داكور، راه نشوفوا السيكسيون الثانيه اللي هي مهمه. عندنا لو مارشي، خصنا لو كونسوماتور او بيان خصنا لو بوفوار داشا ou bien la contrainte budgétaire هي اللي عندنا. باغ اكزومبل نعطيكم r est égal à 10. d'accord, qui est égal également à x plus 2y. هذه هي لا كونترانت بودجيتير ديالنا، هي هذه. هي هنا فين كيحصل ديك لا كونفرونطاسيون بين المواجهه ما بين البوفوار داشا اللي عند الكونسوماتور وما بين لو بري اللي كاينين في المارشي. داكور، دابا السؤال المطروح هو كومون ديغاجي هذاك لو شوا اوبتيمال، هو اللي غندير معكم دابا ان شاء الله. ركزوا معايا. امبليك on a toujours r est égal à 10 est égal à نعوضوا x القيمه ديالها هي 2y plus 2y. d'accord, implique que 10 est égal à 4y, implique que y est égal à 10 sur 4, implique que y est égal à 2,5. وهذه هي لا كونتيتي اوبتيمال بالنسبه لو بيان y. داكور، اللي غنعلموها بهاد ليطوال هذه فوق منها. داكور، ممكن تبداو باي انكوني x او بيان y اللي بغيتو، لا ميم شوز غتعطيكم واحد الريزولطا اللي هي صحيحه في كاع لي كا. داكور، دونك دابا نديرو الديدكسيون بيان الكونكلوزيون ديال x étoile. x étoile est égal à هاد الحاله est égal à 5. donc x étoile est égal à 5, y étoile est égal à 2,5. ولا لوجيك كتحترم. دونك عندنا البري ديال x رخيص على البري ديال y
ou bien prix de y double prix de x داكشي علاش عطاتنا هنا كونتيتي البري ديال x اللي هي باس داكوغ طايحه شويه بالمقارنه مع لا كونتيتي ديال y اللي هي 2.5 داكوغ لا لوجيك تحترمات. كا كونكلوزيون هاد لا كومبينيزون اوبتيمال ou bien le choix optimal هي لو بوفوار داشا ديال هاد الكونسوماتور من حيث هاد لي بري هادو اكس اي y اون فونكسيون ديال الريفوني ديالو اي اوسي لي بري اللي كاينين في المارشي. دونك هادي هي لا كونكلوزيون ديال لو بوفوار داشا ديال هاد الكونسوماتور. داكوغ نتمنى حتى لهنا هادي هي لو سوكري كيفاش نديجاجيو هذاك لو شوا اوبتيمال. دونك دابا غادي ندوزو كيفاش غادي تعامل او بيان لا رياكسيون ديال هاد الكونسوماتور اون فونكسيون ديال لو ريفوني ديالو كي est كونستون توجور داكوغ مع واحد لو شونجمون ديال البري كيلكو سوا اوغمونطاسيون بيان ديمينيسيون داكوغ هي اللي غادي تعطينا ليفي بري تكثير ديال لوغمونطاسيون بيان ديمينيسيون ديال لي بري. دونك غادي نشوفو دابا في السيكسيون الثانيه ليفي بري ديال الكونسوماتور داكوغ. Donc, on a un TMS est égal à x est égal à y. D'accord? Et près de x, on dirait bien عرف واحد l'augmentation est égal à 2. Si tu fais près de x. D'accord? Et prix de y est égal à 2. Prix constant prix de y, مطلع مهبط. Le seul changement عندنا هي في prix ديال x اللي هو طلع. D'accord? D'abord, on voit la réaction dialogue ou là le consommateur comment a été agi mais le changement ou bien l'augmentation du prix. D'accord? On a toujours la contrainte budgétaire qui est égale à 10. Donc, on a le prix de x ou 2 x plus le prix de y de y. D'accord? Donc, il y a la contrainte budgétaire بالنسبه لهاد الكونسوماتور هذا. داكوغ دونك نديرو الديغاجمون ديال y ديالنا. داكوغ امبليك كو 10 est égal à نعوضو الفالور ديال x 2y plus 2y implique encore 10 est égal à 4y implique que y est égal à 10 sur 4 implique que y est égal à 2,5. Donc هذه هي الدوزيام choix optimal من حيث لو بيان y اللي غادي نرمزو ليها ب 2 étoiles. داكوغ دوزيام choix optimal après changement ديال البري رغم ان البري ديال y ما تبدلش بقى كونستون. داكوغ دونك pouvoir d'achat ou bien la quantité consommée ou bien demandée de y a été constant grâce à pardon, grâce à que le prix بقى constant حتى هو. داكوغ دونك نديرو الديغاجمون ديال x x 2 étoiles في هذه الحاله aussi est égal في هذه الحاله 2,5. donc la deuxième quantité consommée ou bien demandée ou bien deuxième choix optimal من حيث le bien x a été baissé à cause de l'augmentation du prix. D'accord? Donc conclusion بالنسبه le choix optimal en général par rapport à le premier choix, le choix optimal par rapport au premier choix, le pouvoir d'achat ديالو غتنزل وكيما كيبان لينا من حيث الريزولطا من حيث لي فالور ديال الكونتيتي البوفوار ديالو هبطات. داكوغ اكوز ديال الشونجمون ديال البري وهذه هي الرياكسيون ديال الكونسوماتور ديالنا ابري لوغمونطاسيون ديال البري. داكوغ الوغ دابا درنا دوزيام شوا مازال ما حسبناش لافي بري ودابا غندوز معكم الدوزيام سيكسيون واللي هي الكالكول ديال لافي بري. داكوغ دونك لافي بري من حيث x est égal à 2,5 moins 5 est égal à moins 2,5. donc هذا هو l'effet prix ديالنا pardon اللي عطانا واحد لا فالور اللي هي نيجاتيف à cause ديال diminution ديال la quantité demandée ديال x. d'accord a été donc la quantité consommée de x étoiles ou bien de x 2 étoiles a été baissée d'une valeur de 2,5. هذه هي le résultat ديال l'effet prix.
داكوغ. دونك حتى هنا درنا الديتيرميناسيون ديال بروميير شوا اوبتيمال، دوزيام شوا اوبتيمال وديال ليفي بري. داكوغ. دونك نتمنى انكم مازال نعطيكم اكزومبل، نعطيكم اكزومبل نحيت هاد لي زانكون اكس و يغريك، واللي كنعاتب على لي بروف علاش ما يبادروش يعطيو دي زيكزومبل كون كوا باش ليتيديون ما يبقاش عنده واحد المال كومبريهنسيون بالنسبه لهاد les inconnus. Par exemple, X, Y, ce sont les tickets de X, tickets de cinéma, et Y, les rentrées, par exemple, la consommation dans un café, par exemple, ou l'étudiant qui reçoit $10, l'équivalent à peu près 100 dirhams marocains. D'accord. Donc, le week-end, l'étudiant, il y en a qui reçoit 100 dirhams, qui me le concept traditionnel ديالنا يخلق بها السعاده، يرياليزي فيها لو ماكسيموم دو ساتيسفاكسيون اي دو بليزير. داكوغ. دونك ملي دار شونجمون ديال لوغمونطاسيون ديال لي تيكي دو سينما، الدوموند ديالو نزلات نحيت لي تيكي و لي رونطري ديال الكافي مبقاش كونستون. داكوغ. دونك هو خلا غادي يدخل باغ اكزومبل غادي يدخل للسيني، ولكن غير دوك لا كونتيتي ديال لي رونطري ديالو غادا تقل و لي رونطري بقاو كونستون. دونك هذه هي الرياكسيون ديالو ولا ردة الفعل ديالو بالنسبه لوغمونطاسيون ديال لي بري ديال السيني. داكو. خلا البليزير ديالو السيني، ما ضحاش به، ما قالش ان الاغلاء صافي نخليه دونك ينقص منه، وخلى لي رونطري ديال كافي اونتر امي باغ اكزومبل. هذا كون كوا واحد ليكزومبل اللي هو معاش باش نهبط لكم لو موديول الارض الواقع. داكوغ. دونك حتى هنا نكونوا كملنا البروغرام ديال لا سيونس ديالنا او بيان ليبيزود ديالنا. نخص لكم الموعد في البروغرام ديال لا سيونس بروشين او بيان ليبيزود بروشين اللي غتكون لا 5e، غادي نديرو فيها le graphique de le choix optimal ou de l'effet prix après l'augmentation ou bien diminution de les prix. Donc le pouvoir d'achat donc le graphique de pouvoir d'achat le pouvoir d'achat ما غاديش يكون هو le graphique ديال pouvoir d'achat الثاني. علاش غندير le graphique؟ لان la plupart ديال les profs لو كيطلبوا هاد le graphique ou bien traçage ديال l'état ديال الكونسوماتور. داكوغ. دونك برومي غادي نديرها معكم بالنسبه للابيزود وبيان لا سيونس بروشين ان شاء الله، وغادي نعلمكم بالموعد ديالها. غتكون في لا سيمين بروشين ان شاء الله ندير معكم الجرافيك. ما تنساوش سير اتيديون شير ايكونوميست، بارطاجيو لانفو، ما تخليوهاش لانفو محتكرينها باش يسهل لكم الله، لانكم الا ما بارطاجيوش لانفو غتكونوا غتلعبوا الدور ديال المونوبول. داكوغ. دونك المونوبول اللي غادي يكون عندكم في البروغرام ان شاء الله في الاس 2 ما تكونوش نتوما محتكرين لانفو باش الله يسهل لكم نتوما. بارطاجيو لانفو، علاش لا؟ ما خسر والو، بارطاجي لانفو باش صاحبي ولا الاخر ينجح. داكوغ. دونك بارطاجيو لانفو، بارطاجيو لا سيونس كامله، ليبيزود كامله، اي انفو فهمتوهم من هنا حاولوا تفهموها لواحد اخر، ولا انفيتيو لي زامي ديالكم باش يديروا لابوني باش يتبعوا لي زيبيزود ديالي، حتى نخص ليها وقت بزاف هاد السنه والسنه الجايه ان شاء الله. دونك صابوني نتوما الا ما كنتوش ابوني، وانفيتيو لي زامي ديالكم باش يديروا لابوني وباش يفعلوا لا كلوش وبيان الجرس باش يتوصلوا بالجديد ديال السيونس ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كان في لا سيونس ديالنا ان شاء الله، ونتلاقاو في لا سيونس بروشين ان شاء الله. كان معكم نادر بروف دي كور سوتيان. سلام.